بسم الله الرحمن الرحيم. قاعدة حق القرآن مفصل. قاعدة حق القرآن مفصل کی 66 نمبر صفحہ راوړوي تختی نمبر 10 الفاظ قرآن. فلسم نمبر سبق کې سلور درسونه ویلي شوي دي. نن به پنځم درس د سراجن ویل کیږي. سین زیر سی را الف زبر را سرا جیم دو زبر جن سراجا أجي وقف بالإبدال سراجا سين زبرسا لام كلا زبر لا سلا میم دو پیش من سلام أجي وقف بالإسكان سلام شين زير شي دال ألف زبر دا شيدا دال دو زبردن شدادا أجي وقف بالإبدال شدادا شين زبرشا را ألف زبر را شرا دادو زبربا شرابا أجي وقف بالإبدال شرابا قاد زبر صا واو ألف زبر وا صوا دادو زبربا صوابا أجي وقف بالإبدال صوابا طا زبر طا عين ألف زبر ع طاعا ميم دو زير من طعام أجي وقف بالإسكان طعام عين زبرع ذال ألف زبر ذا عذا دادو زبربا عذابا أجي وقف بالإبدال عذابا عين زبرع
طاء ألف مد زبر طا عطا همزة دو زبر أن عطاء أجي وقف بالإبدال عطاء غين بيش أغو ثاء ألف مد زبر ثاء وثاء همزة دو زبر أن وثاء أجي وقف بالإبدال وثاء كاف زيركي تا ألف زبر تا كتا دو زبر بن كتابا أجي وقف بالإبدال كتابا كاف زيركي را ألف زبر را كرا ميم دو زبر من كراما أجي وقف بالإبدال كراما لام زيرلي باء ألف زبر باء لباء سين دو زبر سن لباسا أجي وقف بالإبدال لباسا لام زيرلي سين ألف زبر سا نساء نون دو زبر نن لسانا أجي وقف بالإبدال لسانا ميم زبر ما همزة كلا زبر آ ماء بادو زبر بن مآبا أجي وقف بالإبدال مآبا ميم زبر ما تا ألف زبر تا متى عين دو زبر عن متاعا أجي وقف بالإبدال متاعا ميم بشمو طا ألف زبر طا مطا عين دو زرع مطاع أجي وقف بالإسكان مطاع ميم زبر ما
عين ألف زبر عا مع شين دو زبر شن معاشا هذه وقف بالإبدال معاشا ميم زبر ما فا ألف زبر فا مفا زادوا زبر زن مفازا هاجي وقف بالإبدال مفازا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.